بكره ان شاء الله من كل بنت حيصير كتب كتابك. عمي انا ما بدي. يشهد الرب اذا سويت شيء ما راح ارضى عليك لحتى اموت، فهمت؟ شو بدك يعني يساوي يعني؟ والكبارية حلوها وما صفى غير انا وياك مع الدين. نحن قبل الدين ولاد بلد وحده، نحن ولاد الشام. شو من كان ديننا نحن ولاد الشام نحن.